اهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم ناس جداد والناس الزوينين اللي كيقولوا كلام زوين بحالهم، مرحبا بهم. المهم اليوم درنا صاوبنا فيلادلفيا تشيز كريم تشيز. صاوبناه المهم غادي نمشيو نوريكم الطريقه. المهم هذا كريم تشيز، ها هو حسب نتوما كيفاش بغيتو. الا بغيتوه يكون خفيف بزاف، لانه ملي كيمشي للفريجيدير كيقصح شويه. الا بغيتو يكون خفيف بزاف كثروا منه من هذا الماء ديال الحليب، وإلا ما بغيتوش بغيتو يبقى قاص بحال هكا، وي ها هو شفتوا. المهم هاد الكريم تشيز راه كاين، يمكن كاين في المغرب، فيلادلفيا تشيز. و ميم طون وريتكم واحد النوع ديال الكرواسون كنعمروها بالزيتون ونعمروها بالصومون فيمي. المهم راه الطريقه غنمشيو دابا نوريكم الطريقه. غير كان هاد الماء ملي كنصاوبوا تشيز وكيبقى لنا هاد الماء راه صحي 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 بزاف، وما لازم تلوحوه. نورمالمون كنعجنوا به الخبز، اور نديروا به العصير. ممكن تطحنوا به العصير، اي فروت بغيتو ديروه وتخلطوه معاه، لانه هو ماشي حليب، هو الماء ديال الحليب. والماء ملي كنديروا الجبن وداكشي هذا هو الماء. نورمالمون هذا صحي بزاف، ما كيتلاحش. حنا في المغرب كنلوحوه، هنا ما كيلوحوش. سميتو وي بالعربيه، ما عرفتش سميتو. باش نسول راجلي. هو قال راجلي قال بالعربيه كيسميوه مصل اللبن، مصل. ما عمري ما سمعتها، ولكن انا عارفه هذا سميتو. هذا بالوي بالعربي، باللغه الانجليزيه وي، بالعربيه اللغه العربيه المحضه سميتو مصل الحليب. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. المهم هادشي زاد ممكن يبقى في فريجيدير حتى من 7 ايام ل 10 ايام، يبقى زعما ما يخسرش. الا فات 10 ايام ما يخسر. ودابا ندوزو نشوفوا المقادير. غادي ناخذوا 2 يترو. دابا غادي ناخذوا يترو واحد كنعبروا فيه. دابا ناخذوا اللتر الثاني. هذا الهول ميلك، هي الكامل، الحليب الكامل. دابا 2 لتر نخليهم يغليو. هنا خدينا 4. هنا دابا عندي 4 ديال العواشق كبار ديال الخل. غادي نبدا نكب شويه بشويه، نخلط. دابا هو بدا كيفيض. هو بدا كيكلل، هو بدا كيكلل. شفتي ملي غيكلل كل وجه بحال هكا صافي طفو. دابا نديرو هاد التوب ديال الفرomاج، كنديرو به الفرomاج ولا الجبن ولا. بسم الله.
سخون. دابا هاد الماء هذا ما كيتلاحش، هاد الماء هذا حتى هو كيستخدموه. كاين اللي كيدير به يعجن به العجينه، وكاين اللي كيدير به العصير، نديرو في العصير. المهم ما كيتلاحش. هذا كيقولوا بانه صحي وفيه الفيتامينات بزاف حتى هو. نحاول نوصلها. وغادي نحتاجوه باش ملي غنطحنو هذا غادي نحتاجوه. دابا هذا الماء ديال 2 لتر نخليوه هنا. دابا عمرنا هذه بماء بارد وغنحطوه هنايا. غادي نشلوه هنا في هذا الماء بارد غير باش يبرد لينا، باش نقدروا نمسوه بيدينا. اوكي دابا صافي سخون. نبقاو نوركو عليه هنا حتى ينشف. المهم نخليوه يتقطع شي 15 دقيقه. قد ما قدرنا نوركو عليه بحال هكا، نعصروه باش يخرج منه داك الماء قد ما مزيان. سي نقدروا نحطوا فوق منه شي حاجه ثقيله، ولكن معليش نخليوه 15 مينيت راه غادي يهبط منه داكشي. ها هو بعد 15 دقيقه شوفوا كيف ولا. دابا هادي دابا 2 لتر عطانا هاد شويه. شوف قرب انت. دابا خاصو مازال. دونك شنو غادي نزيدو عليه؟ كاين اللي كيزيد عليه الماء، حنا غنزيدو عليه هذا الواي اللي الماء ديالو اللي خرجنا منه غنزيدو عليه. بلاتي باش ما نزيدو شويه بشويه باش ما يجيناش خفيف بزاف. دابا حنا زدنا 10. مازال خاص ولكن en même temps نزيدو فيه الملح حسب الذوق ديالنا. شويه نزيدو معلقه اخرى ديال هاد الواي ديال 2.
شوفوا باقي شويه باقي شويه نزيدو، غنبقاو نزيدو بشويه بوحده بوحده باش ما نديروش جاري، باش ما يكونش جاري. وقيله باقي لنا شويه وحيده باقي لنا وحيده صافي. هاد الوحيده الاخيره غادي نزيدوها وصافي. وهالكريم تشيز جهز. دابا نحيدوه بلاتي عطا. دابا هذا كديروه في البيجلز، كديروه في التوست، في الصباح كيجي الفطور. وكيبقى في الثلاجه من 7 ايام حتى ل 10 ايام في الثلاجه. تقدروا تخليوه في الثلاجه من 7 ايام ل 10 ايام. حاولوا ما نخليوش داكشي هذا. دابا خدينا من هنا وعمرنا هذه دابا غنحطوها في الفريجيدير. ها هي زعما جاهزه. وهذه غادي نزيدو عليها ثومه واي اعشاب بغيتو، بحال البيزل، بحال اي حاجه بغيتو تزيدوا عليها زيدوا عليها. وغادي نصاوبوا بها هذيك الكرواسون عامره بسومون فيمي. هادو عندنا ديال الكرواسون كنصاوبوا بهم الكرواسون. هذه أكلة سريعة ما نحلوش الخلاصه نكملوا هذه. واحد، ها جوج، 3 4 راه كلشي موجود، غير اللي ما بغاش حداك. هذه العجينه ديال الكرواسون الا شي وحده ما عرفاش ليها نصاوبها معكم شي خطره سهله بالزبده. اوكي، غادي ناخذ سومون فيلي. تقدروا ديروا سومون فيلي، تقدروا ديروا هذا التركي سميتو داك
المورتاديلا ديال البيبي وداكشي كلشي اللي كيكونوا ناشفين بحال هكا تقدروا ديروها بالزيتون. دابا هذا في ريحه العواد، هذا سومون فيمي نقطعوه بحال هكا باش يجيونا هادو طريفات صغار بحال هكا، يجيونا طريفات صغار بحال هكا. دونك انا وحده او جوج حسب الذوق ثومه. ناخذ هاد العواد ديال البصله الرقيقه، ناخذ الخضاريه سكالين. هاد البصله الخضاريه اسميتها سكالين، ولا هذاك الشاي اي عشوب بغيتي ديروا معدنوس، ديروا قزبر، ديروا اي حاجه ما بغيتوش ديروا بلاش. ديروا الاعشاب الجافه بحال الزعتر وهذاك الشيء اللي ناشف. اوكي تقدروا ديروا فيه دوك السيبولات حتى هما يجيو زوينين، تقدروا ما ديروا فيهم والو. ناخذوا هذه نديروا جوج. ناخذوا القد اللي نقدروا عليه. دابا هذا كيتباع هنايا، كيتباع هنا بالثومه. بلاتي وريني. دابا حنا صاوبنا هذا في الدار فروم سكراتش، صاوبناه في الدار عندنا. وهاد كريم تشيز تقدروا ديروه في الصباح في الباغ في الطوست ولا باغيت ولا البيجلز، ولا تقدروا ديروه مع العسل، تقدروا ديروا معاه جيلي، تقدروا ديروا معاه هذا الكونفيتور. كنظن هذا كيف يقدنا. دابا شنو غادي نديرو؟ بسم الله. ناخذ حيده نحطوها هنا، واخا تعوج معليش، واخا تعوج معليش. هادي ساهله الا كنتو اوريدي موجدين هادشي عندكم في الدار، ساهله ساهله ماهله. دابا بقى لنا شي خطره نديرو الصومون في الدار. الصومون فيمي نصاوبوه في الدار.
درنا وحده بالصومون فيمي وحده غنديروها بالزيتون، وانا كيف قلت لكم غديروها باش ما بغيتو. وهاد الزيتون تقدروا تزيدوا فيه الزعتر، راه كيف كنقول لكم طبخ فن. شويه زيت العود، الا بغيتو تزيدوا فيه نتوما الزعتر زيدوا فيه، اولا الزعتره، اي اعشاب بغيتو، بيزل، اي عشب بغيتو تزيدوا فيه زيدوا فيه. انا نخليه هكا لان شويه الدراري فيهم شويه ديال مره كل مره شنو كيديروا. Danny. Danny. You want the food there? Yeah, sure. No, you get in my way. الا ما كليتيش التابوله كاع حيد لك الكمبيوتر. نديرو لها البيض، No. نديرو شويه حبه سوده، وعندها 10 دقائق ديال الطياب وعلى 180 درجه. اوكي، الطبق الرئيسي ديال اليوم اللي كنا لا فيديو اللي غنصاوبو كان ديال لا كريم فريش. حنا صاوبناها، ولكن هاد الكرواسون سالي افيك دو سومون فيمي كانت غير اضافه لان عزيزه على ولادي وغادي نصاوبها. قلت غادي نشاركها معكم وتشوفوا الطريقه كيفاش. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم يعجبكم، وما تنساوناش من شير لايك اند سبسكرايب، وتصبحوا على خير. ثانك يو.